اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مساء الفل والياسمين وكل حاجة ملاحة في الدنيا. ان شاء الله ديما تكونوا زاهيين وفرحانين ومرتاحين يا رب العالمين. المهم فسد النظام تاعنا في الصيف، ولينا نرقدوا retard وما نوضوش بكري. الفنيانات والفنيانين كيفي بشوية بشوية، اللي تكونوا تنوضوا على 12 اليوم وغدوه نوضوا على 11، جيبوها نهارين 3 ايام على 11 ومن بعد على 10 ومن بعد حتى توليو بشوية بشوية ترجعوا النظام تاعكم الاول المليح على 9 على الاقل. في الصيف كي تنوضي ولا تنوضي على 9 تقدر تخدم بيها، ولا تقدري تكوني في الدار تخدمي شغل الدار اللي ليه وتكملي بكري. يقول لك الغدا بجلي بيه والعشاء تبسلي بيه، كيما على الاقل يجينا ضيف يلقاو شي ياكل ما يلقاش البرمة فارغة. المهم حبوباتي، يقول لك الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي احب الى الله من المؤمن الضعيف. اللي يفشلوا ولا اللي فشلوا كيفي بشوية بشوية نرجعوا نشجعوا بعضنا واحدة واحدة، دوك يفض الصيف ونرجعوا ناشطين وديما الله يبارك منورين. خير من الرقاد. قال لك في الحركة بركة، الانسان كي يتحرك عقد مع ربي سبحانه يبارك له في صحته وفي عقله. خاطر الانسان ديما ينوض retard وديما فشلان وديما ينوض مدقدق، ما عنده ما يدير، مخه يحبس وما يقدرش يتحرك وما يقدر يعاون روحه وما يقدر يعاون دارهم. بشوية بشوية نرجعوا كيما كنا بكري، وان شاء الله يا ربي يفض الصيف على خير وعافيه، وكل من مريض ربي يشافيه، وكل من اللي مهموم ربي يفرج عليه ان شاء الله، وكل من عنده أمنية ربي يحققها له إن شاء الله يا رب العالمين بجاه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. المهم تهلاو في رواحكم، ليلتكم زينة ونهاركم أزين منكم، ونحبكم.